باش نشوفوا الكونتور اسينكرون سيكل كومبلي، ولكن هنا نستعملوا الباسكول جي كا. نفس الشيء اللي كما شفنا باسكول دي. بالنسبه للموديولو مثلا موديولو 16 سنحتاجو 4 ديال لي باسكول جي كا. دونك هذا سي ان كونتور كي كونت دو 0 جوسكا 15. بالنسبه للسيركوي كيفاش كنستعملو السيركوي جي و كا كنعطيهم 1 ديال لي باسكول كاملين. دونك جي plus K est égal à K est égal à 1 toujours pour avoir l'évolution du compteur. Le preset bar ou le clear bar, pas de forçage, il y a une mise à 1. On a l'horloge, c'est un compteur asynchrone, c'est-à-dire l'horloge on a la bascule l'oula. Donc QA c'est le poids faible. D'accord, je le poids faible il y a une table de vérité كاين عندنا واحد العدد اللي الرقم ديالو كيكون كبير وواحد العدد اللي كيكون الرقم ديالو صغير. داكوغ، مثلا خدينا 10.00 1000 لو بوا فيبل هو 0 لو بوا فور هو 1. داكوغ، اذا هنا غادي عندنا 4 ديال لي باسكول جي كا. سي ان كونتور دو 0 جوسكا 15. هنا استعملنا دي باسكول افرون ديسوندون. الفرق بين الكونتور باسكول دي و باسكول جي كا هو اننا كنستعملو هنا فرون مونطون والاخر فرون ديسوندون. واللوغلوج ديال لا باسكول الثانيه دونك اللوغلوج ديال لا باسكول الثانيه واخد مناش من الكيو ا ماشي من الكيو ا بار. دونك من الكيو ا ردو البال هنا في الكونتور لا باسكول جي كا كناخدو لي ملي يكون عندي فرون ديسوندون كنولي ناخد الكيو ا الكيو بي الكيو سي انسي دو سويت. داكوغ، هذا سي ان سيكل كومبلي بمعنى غادي يحسب ليا من 0 حتى ل 15. نفس الشيء هنا في الكونتور موديول 8 il va compter de 0 jusqu'à 7. On doit avoir 3 bascules GK. Toujours il faut mettre GK à 1 pour avoir l'évolution du compteur. Le preset bar clear bar toujours à 1 pour limiter pour éliminer le forçage que ce soit à 0 ou à 1. دونك هنا عندنا 3 باسكول. ونفس الشيء كما نخدمو موديولو 16 نخدمو موديولو 8. هنا عندنا طابل فيريتي ديال موديولو 8. دونك اون فا كومونسي دو 0 جوسكا 7. ولكن هنا عندنا فرون ديسوندون اش فرون ديسوندون. عندنا الكيو ا لا باسكول الاولى اللي داخلها لوغلوج هي لو بوا فيبل. هداكشي اش كنديرو هاد اليمين. بالنسبة للكونتور هنا كونتور موديولو 4 il va compter de 0 jusqu'à 3. On doit avoir 3 bascules. Plutôt c'est 2 bascules. On a jugé les bascules. GK. On va procéder de la même manière. Donc on a le modulo 4, modulo 8, modulo 16. ليش ما كيبقاو هما كنشوفوا النمبر ديال لي باسكول. وبالنسبه للوغلوج بالنسبه للديكونتور دونك هنا عندنا ديكونتور موديل 8 جايه في لو سيركوي ديالنا هنا الصوتي ديال لا سيتوال هنا غادي اون سيركلي هاد الموديفيكاسيون. غير بالنسبه للوغلوج ديال لا باسكول الثانيه حنا كنهضروا على كيو بي خدينا ليها من البار من الكيو بار ما خديناش من الكيو ا. دونك اون فوا نبدل هاد من الكيو ا للكيو ا بار راه هنا كنبدل كونتور ديكونتور. كنعرف واش عندي كونتور ديكونتور غير رد البال سي افرون ديسوندون. هنا كنهضروا افرون ديسوندون. هنا بلو سامبل كيفاش كنخدموا لي كونتور ديكونتور اسينكرون كو سوا بلاص باسكول جي كا ولا باسكول. هنا كنشوفوا عندنا الطابل فيريتي لا ميم شوز. دونك هنا نبداو من 7 جوسكا 0. عندنا مثلا موديلو 16 يعني ما نبداو من 15 جوسكا 0. عندنا باغ اكزومبل موديلو 32 يعني من 31 جوسكا 0 انسي دو سويت.